السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في شهيوة العبديات. اليوم عندنا فيديو جديد ووصفة جديدة ان شاء الله. عندنا الصدر ديال الدجاج مع الخضار مع الفلافل، كيجي غزال وكيجي لذيذ وتيوجد في دقائق، يعني ما ياخذش منكم وقت بزاف. وغنرافقوه بالروز منسم بالزعتر. بسم الله على بركه الله. نبداو نقدم. كاين صدر ديال الدجاج، ما غنعطيكمش الكميه، ديروا داكشي اللي عندكم اللي بغيتو على حساب افراد العائله. عندنا هنا الفلافل، انا درت فلفله صغيره حمراء وفلفله صغيره صفراء وبصله غنقطعها هكا طرونش، غنوريكم كيفاش قطعتها. عندنا الزعتر غنسمو به الروز. عندنا الزيت العاديه، الابزار، مليحه، الثومه، الاعشاب المنسمه. عندنا الزبده باش غنطيبوا الروز مع شويه الزيت. نتوكلوا على الله. بسم الله. دابا غادي نتوكلوا على الله، نوريكم كيفاش تنقطعوا الفلفله. غير بالنسبه للمبتدئات، ما تبارك الله هذا راه كلشي كنحيدوا لهداك الشاب الابيض، داكشي الابيض ديالها اللي تيكون هنا. انا ديجا حيدته، بغيت باش نوريكم. صافي تنقطعوا الفلافل بحال ما هكا وبصيله حتى بحال هكا. ديما ردوا بالكم مع السكين بالنسبه للبنات. راه هادشي هنا. نوريكم الدجاج. ديما صدر ديال الدجاج ولا ستيك ديال اللحم ولا هذا ديما قطعوه بالعكس ديال داك الانسجه، تنقولوا لهم، ما عرفتش، الانسجه ديال اللحم ديما بالعكس باش ما كيجيش قاصح. فوالا نقطعوه بحال ما هكا رقيق. حاولوا تقطعوه رقيق، ماشي بزاف، شويه باش ما يجيش عاوتاني رقيق بزاف، ما يجيش غليظ. فوالا انا هو عندي مقطع، غير خليت لكم هاد الطريف باش نوريه لكم. ها هو الدجاج ديالنا. بسم الله. دابا غادي نخلطو. هنا انا فات لي درت شويه ديال الابزار، حيت بغيت نتبلو باش يشرب. درت شويه ديال الابزار، داكشي علاش ندير هنا شويه ديال الابزار. مليحه، انا ديجا دايره الملحه. وغندير شويه ديال لي زاب دو بروفونس، اعشاب منسمه، والثومه. واحد المعلقه د الموطار نسيت ما قلتهاش لكم، مع صدر الدجاج ضروري. نخلطوه بحال هكا مزيان تيتمغينا. دابا غندوزو نديروه في مقله، نشحروا الخضره ونزيدوا عليهم صدر الدجاج. قبل ما ندوزو نشحروا صدر ديال الدجاج وهذا، غنوريكم كيفاش غنردوا الروز هو الاول يطيب، باش كيجيكم داكشي على ما كيطيب الروز كيطيب هذا داكشي دغيا فيت على بركه الله. بعد ما درنا هنا شويه ديال طريو ديال الزبده، ديك الزبده اللي عندنا والزيت هكا سخان. دابا غادي نديرو نشحروا هذا الروز هنا هكا، نخليوه هكا تيتشحر، يدخلوا هاد الزبيده والزيت. عاد غنديروا ليه المليحه والزعتر وطريقه ديال لي بزاف. دابا غادي نشوف لكم على نخليو هذاك حتى يدير. نردو هذاك الصدر. نديرو ليه هكا ماشي تيتشحر شويه. عاد غنزيدو عليه هاد الخضره، نزيدو عليه البصيله والخضره كلها.
هنا بعد ما تشحر لينا داك الرز مع ديك الزبيده شويه الزيت غادي نزيدو غندير هذاك الزعتر غندير المليحه غندير بيديه مخصوصيه اللي كتعطيني العبار غادي ندير الماء ما غاديش نعطيكم القياس بزاف المهم غنغطي الرز ندير هنا عليه شي 2 بلايف ديال الماء كما غنتابع الرز هنا 2 بلايف ديال الماء حيت انا دايره 3 د الرز هذا ديالها 2 بلايف الجوله خاصكم شفتو مازال ما طاش نسيت لكم تزيدوا شويه ديال هذا ندير طريقه ديال البيض ماشي بزاف باش يبقى غير على ديك النسمه ديال الزعتر غنغطيوه ونخليه وقع العافيه من هنا دابا غندوزو لهذا الصفار ديال الدجاج لما تسخن شويه نخرج من هذه الصيله انا عندي هاد الاكلات هادو كنديرهم في اخر دقيقه ولا هكا بالزربه للعشاء ولا هذا والله الا كيجبدو دغيا بالنسبه للناس اللي موظفين ما عندهمش وقت وكيجيو لداد وكيعجبو الوليدات هنا غنزيدو شويه ديال داك الاعشاب المنسمه صافي كنبقاو نشكروها بحال هكا ونغطيوها ونخليوها شويه ولكن مره نحركوها ما نرحوش فيها ونخليو الرز ديالنا هنا يطيب وقبل ما تخليوه يطيب ذوقوا على الملحه حيت ما خصوش يطيب مسوس حيت انا ما كنستعملش نتوما كنتو كتبغيو داك المكعبات بحال داكشي الكنور هذا ديروه انا ما كنستعملوش انا عندي كنور مصايبه في الدار ولكن ما يحتاجش بغيتو على النسمه ديال الزعتر كيجي زوين ها هو الدجاج ديالنا شحال ما كديروا ليه لا ما لا والو غير ديك الزويته ديالو ديك الميه اللي كتطلق الخضره الرز ديالنا هو يطيب بحال هكا غادي نطفيو عليه هادي نجهدها شويه وغادي نديرو هنا خليه يطيب على الماء هذا ماشي مشكل واخا يطيب عليها عافيه مجهده ماشي مشكل صافي كتبقاو ديو تجيبوه هكا ها هو واجد هنا الدجاج ديالنا وجد والله الا كيوجد في دقائق دغيا كيجي بزاف صافي هذا غنطفي عليه باش ما نزيدش نشف بحال هكا صافي كتهزو حدا كتذوقوها جاتكم طايبه الملحه وهذا صافي وكتهزوه هذا غنطفي عليه غنشوفو دابا الرز نهزو حدا بحال هكا مازال واحد الطريقه خاصو غنزيدوه الى الرز بحال دابا بغيتو تزيدوه الماء ما حسيتو به ما طايبش بغيتو تزيدوه الماء داك شويه الماء اللي غتزيدو ديما نسموه بشويه د المليحه باش ما يتزيدوش داك الماء باسل هكاك صافي خصو واحد الدقيقه هكاك وها هو واجد البلا ديالنا ان شاء الله غتوجد نرجع معكم مع بعد التقديم هذا هو الطبق ديالنا النهايه ديالو صدقوني والله الا كيجي غزال وكيوجد في دقائق زعما ما كيتعطلش لا بالنسبه يمكن لكم ديروه للغدا بالنسبه للعشاء وجبه لذيذه وخفيفه من داكشي وغنوريكم الرز كيفاش كيجي بغيت نوريكم الرز هانت كيجي مفرك حيت داك التشحيره اللي كنشحروه مع الزبده والزيت ما كيخليهش يجي وديروا اي رز عندكم ما ديروش عيل صفر شويه كيتعطل في الطياب اما الرز الابيض ديروا بسمتي ديروا الرز الابيض العادي طويل
ديروا الرز ديال الميسا حتى هو كيجي مزيان. الصفار كيجي مزيان ولكن كيتعطل شويه، كياخذ شويه الوقت في الطياب. كيجي هكا كيجي غزال وكيتقدم هكا في سميتو. ممكن نقدمو لكم نوريكم. هايلا ولا اروع، صدقوني غتجربوه وما غاديش تندموا ان شاء الله عليه. كيجي لذيذ. انا هذا عندي مع وليداتي وراجلي تنديرو هاد لي بلا هكا. انا متعوده كنديرهم تقريبا دائما هكا ملي تنكون مزروبه بالنسبه للعشاء وبالنسبه لهذا. هذه هي النهايه ديال الطبق ديالنا، بالصحه والراحه. كنتمنى انه يعجبكم، تجربوه يعجبكم وتفعلوا الجرس وتشجعوني وتردوا عليا في لي كومونتير. وبالصحه والراحه، شكرا.